شبيبة القبائل. سيفتقد أحمد معطى الله بداية التربص القادم. لقد تعرض لاعب الوسط الدفاعي أحمد معطى الله لإصابة في المباراة الأخيرة من البطولة خارج ملعبه أمام شباب كلوزداد. تمت إعادته إلى التشكيلة الأساسية، لكن لسوء حظه تعرض لإصابة في أوتار الركبة بعد 19 دقيقة فقط واضطر إلى الخروج. قام لاعب MCE بالسابق الذي استشاره الطاقم الطبي بتوجيهه إلى عيادة خاصة لإجراء فحوصات متعمقة لمعرفة طبيعة إصابته. كشفت نتائج الموجات فوق الصوتية التي أجراها قبل أيام قليلة عن تمزق طفيف في أوتار الركبة اليسرى، يعالج في منزله بتلمسان. إصابة أحمد معطى الله تأتي في وقت سيء بالنسبة له، إذا استفاد زملاؤه من 15 يوما من العطلة التي منحتها لهم الإدارة والجهاز الفني بعد المباراة الأخيرة من الموسم. بقي معطى الله في منزله في تلمسان لعلاج إصابته. يخضع للعناية المركزة قبل إجراء التشخيص الثاني بعد أسبوع لمعرفة تطور إصابته. في الوقت الحالي، يكتفي اللاعب بجلسات العلاج، على أمل التواجد مع الفريق في بداية الاستعدادات المقررة يوم 1 أوت في تيزي وزور. يجب أن يكون حاضرا في الشفاء. وبحسب أحد أعضاء الطاقم الطبي الذي تواصلنا معه يوم الثلاثاء، فإن أحمد معطى الله لم يتعرض لإصابة خطيرة. إنه ضحية تمزق في أوتار الركبة يتطلب أسبوعين من الراحة. وما زال معطى الله على اتصال بالطاقم الطبي، وبحسب المصدر نفسه فلا يفوته بدء الاستعدادات للموسم المقبل. عند وصوله إلى شبيبة القبائل خلال فترة الانتقال الشتوية، كان أحمد معطى الله يمر بمرحلة عودة جيدة. استطاع اللاعب المقيم السابق في MCAB، الذي تم تنسيقه لأول مرة في الدوري ضد ESS، إقناع الجهاز الفني الذي قرر تجديده في آخر 6 مباريات بالموسم، بعد أن نجح في تحقيق أكثر ما كان توقعا منه خلال مرحلة الإرجاع بالموسم الماضي. سيكون الموسم الجديد هو موسم التأكيد لمواطني تلمسان. شبيبة القبائل. الاهتمام بالتنزاني سيمون ميسوفا. رغبة في توجيه ضربة في غير موسمها هذا من أجل النجاح في الاستقدامات. يراهن قادة الأصفر والأخضر بشدة على المسار الأفريقي، حتى لو أخبرنا مصدر مقرب من الإدارة قبل أيام قليلة أن الإدارة يتتبعان مهاجمين أفريقيين، أحدهما سنغالي والآخر غاني. علمنا أن المهاجم التنزاني سيمون ميسوفا لم يترك مسؤولي شبيبة القبائل غير مبالين، خاليا من أي عقد. تم اقتراحه أخرا على الإدارة، والتي حتى لو لم تكن قد أجرت أي اتصال معه حتى الآن، فإن ملفه الشخصي يحظى باهتمام كبير من القادة. ارتدى قميص الوداد البيضاوي لمدة موسمين، لكن بعد خلاف مع قيادته اضطر لمغادرة الوداد للانضمام إلى نادي القادسية السعودي الذي لعب معه لموسم واحد. حتى إذا كان ملفه الشخصي يثير اهتمام قادة شبيبة القبائل، فسيبلغ من العمر 30 عاما قريبا. ولد المهاجم التنزاني الدولي في 2 أكتوبر 1993، ولا يزال بإمكانه التوقيع في البطولة الجزائرية لأنه لم يبلغ من العمر 30 عاما بعد. سجل الفني التشكيلي سيمون ميسوفا أهدافا حاسمة مع اختيار منتخب بلاده والأندية التي لعب من أجلها، وهذا هو سبب اهتمام ملفه الشخصي بالإدارة. أكثر من 20,000 يورو. لا يزال مسؤول شبيبة القبائل يدرسون ملف هذا المهاجم، ولم يجروا أي اتصال به في الوقت الحالي. مساره مثير للغاية لقادة شبيبة القبائل الذين يريدون تهدئة المشجعين الذين يستمرون في طلب لاعبين رفيعي المستوى، لكن العيب الوحيد هو أن هذا اللاعب لن ينضم إلى البطولة الجزائرية للفتاة. تجاوز راتبه مع النادي السعودي 35,000 دولار، وحتى عندما عمل مع الوداد البيضاوي حصل على دفعة شهرية تزيد عن 25,000 يورو. أن الإدارة مهتمة بمسار هذا المهاجم تثبت أنه، على عكس ما يقال هنا وهناك، يبحث القادة دائما عن الطائر النادر. إنهم يريدون أن يأخذوا وقتهم قبل اتخاذ قرار، وهم يعلمون أنه ليس لديهم مجال للخطأ، خاصة بعد إنهاء عقد مهاجم بوركينا فاسو الدولي محمد لامين واتارا بحجة أنه لا يملك المستوى للعب مع شبيبة القبائل.
لقد وعدوا لاعبين أجانب رفيعي المستوى وهم ملزمون بالوفاء بوعدهم حتى لا ينقلب المشجعون عليهم. شكرا جزيلا على اشتراككم في هذه القناة. شكرا جزيلا على اشتراككم في هذه القناة. شكرا جزيلا لدعمكم هذه القناة بالاشتراك فيها والمشاركة.